هلو شباب، وياكم ثاني درس من دروس التكنولوجيا بالعراقي. وهالدرس جاي يحكي لكم عليه شلون تسوي شعار مالك فرشاة داخل الفوتوشوب. خلينا نبدأ. اول شي تاخذ الشعار، والشعار لازم يصير بصيغة ال PNG، تسحبه داخل الفوتوشوب. اوكي، هسه تروح على الشعار مالك، تدوس control بمكان الشعار، راح يطلع لك هالسهم. واللي ما يعرف أداة ال control هي مكتوب بال keyboard ctrl. تدوس click ايسر على الشعار مالك مع ضغط على ال control، تروح على edit define. اذا هسه سويته راح يطلع لك خطأ يقول فارغ. هالسؤال هواي جاي يسألوني عليه. سوي new layer، تاخذ أداة الدهان وتسحبها على كل شعار واللون الأسود. هسه تروح على ال edit define، راح يطلع لك بدون أي خطأات. نسميه لوجو وادوسه okay. هسه إذا سويت new layer اخذ أداة الفرشة، راح تشوف آخر واحد هو الشعار مالك. درس سهل و simple وخفيف، أتمنى أن يعجبكم. لا تنسون like وتعليق للدعم.